السلام عليكم. اليوم قصتي عن رجل باكستاني في الكويت عام 2006، لكن هذه ذكرتني بحادثة عن كذلك باكستانية. هذه البنت اختفت في منطقة أو محافظة الفروانية، قعدوا يدورون عليها والناس انقلبت ووزعوا صورها في الصحف، واحنا كلنا كنا نتابع هالبنت هذه وين اختفت. قالوا هذه لها علاقة في شخص مصري الجنسية. المهم قعدوا يدورون على هالشخص هذا، قالوا هذا أكيد اللي خذ البنت وقتلها ولا أخفاها ولا سوى فيها شيء. لين تم إلقاء القبض على هالولد هذا هالمصري. فعلا كان له علاقة فيها، لكن علاقة إعجاب. يعني البنت هذه كانت كل ما تطلع من بيتهم، هالبنت الباكستانية عمرها بالعشرينات، هذا كان يعني يتحرش فيها ويقول لها كلام وكذا. فبلغوا الجيران بعد ما اختفت البنت ان في شخص كان حاط عينه عليها ودائما يتحرش في البنت، فقالوا هذا متهم. اقعدوا يدورون عليه الى ان تم القاء القبض عليه. في اليوم اللي تم القاء القبض عليه انا كنت سهران من الصحفيين اللي كنا نتابع القضية هذه. انا سهرت ذاك اليوم ونمت. لما تم القاء القبض عليه انا ما كنت ادري، لكن الصحف كلها خذت الخبر، لان هذا الرجل المصري الجنسية اعترف ان فعلا هو اللي خطف البنت وان قتلها وان اخفاها. يقولوا له وين الجثة، مو راضي يعلمهم بالضبط وين مكان الجثة. المهم انتشر الخبر ان في واحد اللي هو المصري المشتبه فيه اعترف بانه خطفها وقتلها، لكن الى الان يماطل مع رجال الامن وما يبيهم يعرفون وين مكان الجثة. كل الصحفيين خذوا الخبر الا انا نايم، والله يسلمكم واصحى تقريبا الساعة 6-7 المغرب. الجرايد كلها خذت الخبر وطبعت حق اليوم الثاني. انتم عارفين نظام الصحف تنشر اليوم اللي بعده. المهم انا يوم قعدت المغربية ولا مقلوبة الدنيا عندنا في الجريدة، انت وين وليش نايم، وين الخبر، وسمعنا انه تم القاء القبض عليه. قلت والله صراحة انا ما ادري، يعني صحيح تليفوني فيه اتصالات الظاهر بيبلغوني بالموضوع وانا كنت نايم يعني. لكن شوف سبحان الله، رب ضارة نافعة. وهذا الموضوع ضحكني بصراحة. انا قعدت ابحث. اخر واحد من الصحفيين كلهم راحوا بيوتهم. تعرفون الجرائد ترى تسكر المغربية خلاص، يعني طبعوا حق اليوم اللي بعده، والصحف تنزل الفجر او الصبح يعني. فقعدت اسأل وكذا. رحت الى مركز الشرطة اللي ماسكين فيه المتهم اللي هو المصري الجنسية. استجدت معلومات جديدة في الموضوع. اكتشفنا ان شنو، طبعا في وقت متأخر من اليوم، ان هذا المصري اللي اعترف انسان ما هو طبيعي اصلا، يعني مختل عقليا. يعني لما تشوف هالشاب هذا تعتقد انه صاحي يعني، لكن هو في حقيقة الامر يعني في انفصام في الشخصية وكذا. فلما القوا قبض عليه رجال الامن، الرجال من نفسه اعترف، قال اي نعم انا خاطفها وانا قتلتها وانا سويت فيها كذا. طبعا الكلام اللي قاله كله غير صحيح. انا قعدت بيني وبينكم مستغرب يعني، اجل البنت وين؟ المصيبة والصدمة الكبيرة ان البنت بنفس اليوم رجعت لابوها وجابوها كذلك لمركز الشرطة. اجل هذا معترف على شنو؟ الرجال عقله مو معه، شاف رجال الامن وخاف الظاهر فاعترف بالجريمة، والجريمة اصلا ما حصلت. انا رحت كتبت يبا ان البنت رجعت لاهلها، وانها اصلا كانت هاربة مع واحد من نفس جنسيتها، وان هذا المصري اللي اعترف يعني مختل عقليا. يا جماعة ما ابي اقول لكم شنو حصل اليوم الثاني. كل الصحف كاتبة ان القاتل مصري الجنسية، وان قتل باكستانية، وان اعترف، وانا الوحيد
اللي كاتب ان البنت رجعت وان هذا مختل عقليا. انا خذيت هالمعلومات طبعا من مصادر، يعني من رجل امن، من كذا، يعني ما شفت البنت ولا شفت المتهم المصري. لما نزلت الجريدة اليوم الثاني يعني سمعت كمية استهزاء وضحك من الصحفيين والناس حتى القراء مصدومين، يقولون انت شنو، انت دايخ ولا فيك شيء؟ التلفزيونات والجرايد كلها تتكلم ان الرجال قاتلها وانت تقول ردت البنت. طبعا تعال فهم العالم، قبل ما في سوشيال ميديا، يعني ب 2006 السوشيال ميديا يعني ما تقدر تقول لهم يعني مثلا ترى رجعت ولا ترى كذا، لا، ينتظرون الى اليوم الثاني. طبعا 24 ساعة كانت من أسوأ الساعات اللي مرت علي. حتى الصحيفة اللي انا اشتغل فيها قالوا لي انت شو الخبر اللي جايبه، ضحكت الناس علينا. قلت لهم يا جماعة اقسم بالله انا كنت موجود بالمركز، قالوا ان البنت رجعت وقالوا ان هذا مسكين مختل عقليا. المهم قالوا لي حبيبي اذا اليوم الثاني ما حد علق على الموضوع وصرحوا وزارة الداخلية ان البنت فعلا رجعت، ترى انت ما راح تداوم عندنا مرة ثانية. والله يا جماعة قعدت يعني يوم على اعصابي انه فعلا ايش معنى انا الوحيد. بس سبحان الله رب ضارة النافع اني انا كنت نايم وصحيت متاخر ولحقت على طبعة الجريدة. المهم ويوم الثاني ولا الصحف كلها تتكلم عن الموضوع ان فعلا البنت رجعت، وان الاعترافات اللي امس نشروها كان من شخص مختل عقليا، وان البنت اصلا ما فيها شيء وهاربه مع واحد ثاني. لكن هذا الاخ يعني الظاهر شاف رجال الامن لما القوا القضايا كمشتبه، اعترف وسوى قصة جريمة مع انهم ما شافوا الجثة لان كانوا يعتقدون انه كان يماطل لهم. هذه على طاري القصة اللي فيها باكستاني، والباكستانيين ونعم والله خوش ناس، والجريمة طبعا ما تمثل إلا نفسها. في 2006 في شخص ينقال له برويز هذا عمره 32 سنة ويشتغل حلاق في منطقة عندنا في الكويت اسمها القرين، وساكن في الفحيحيل منطقة الأحمدي. المهم هذا برويز متزوج فلبينية ومستقر معاها في الكويت، لكن برويز مع الأيام بدأ يشك بزوجته الفلبينية، حاس إن في لها علاقات خارجية، حاس إن أخلاقها ما هي مضبوطة، لكن ما شاف بعينه. تعرفون الزوج إذا شك يعني أكيد من سلوكيات هو شافها يعني، أو بدأ يتسلل الشك إلى قلبه. وهذه أكبر مصيبة، إن الزوج يبدأ يشك بزوجته أو يقعد يراقب أو يقعد، لأن الموضوع راح يكبر براسه حتى لو كان غير صحيح. تبدأ شكوك لكن تنتهي يعني تكوين جريمة. ماكن بالطويلة برويز قاعد يبحث لمدة أشهر عن الشخص اللي له علاقة في زوجته، مع أنه ما هو متأكد، يعني ما شاف شخص ولا سمعه، لكن حاس أن هذه لها علاقة. عنده صديقين قال له خالد كذلك باكستاني عمره 41 سنة زميله في العمل. ويوم من الأيام وقاعدين يسولفون برويز مع خالد كذلك متزوج لكن باكستانية، وعنده 3 أولاد وعايشين في الكويت. فزوجته قررت أن ترجع لباكستان، ما تبي تقعد في الكويت، وعياله يدرسون هني فقال لها خلاص روحي، وإحنا كالعادة يعني زيارات كل صيف نجي لباكستان. فيبي يقعد في الكويت ويبي زوجة ثانية. قال حق صديقه برويز، قال له يا برويز أنت متزوج فلبينية، وترى هذه للأسف عندنا في الكويت
وكذا دولة خليجية انه يجيك واحد يعني من اي جنسية عربية او اسيوية ويتزوج من هالاسيويات، منها الفلبينية اندونيسية وكذا، بما انها شغالة هنا في الكويت فيتزوجها قانونيا ورسميا، لكن في حقيقة الامر ان الموضوع فقط علشان يستقر هني ويتشاركون في السكن. هي صحيح انها زوجته، لكن في النهاية هم متفقين ان ما يستمرون يعني الى الابد، فيتم الطلاق بينهم. وللاسف يحصل كثير ويصير الضحايا العيال اللي تنتج عن هالزواج الغير مستقر. وهذا اللي حصل مع برويز. جاء له خالد قال له يا برويز انت متزوج فلبينية، ابيك تشوف لي يعني صديقتها، وحدة تعرفها هني في الكويت، ابي اتزوجها، وانا زوجتي راحت وخلاص ما تبي تقعد في الكويت، وانا صراحة يعني ابي استقر يعني، فشوف لي واحدة من صديقات زوجتك. وهو يوم قال حق برويز ان ابي واحدة مثل زوجتك وكذا، هني برويز وجه مدافعه عليه، قال لا بس هذا هو الشخص اللي كنت ابحث عنه. طبعا خالد ما له اي علاقة في زوجة برويز، لكن كان برويز عايش في حالة نفسية من الشكوك يعني والريبة، ويدور منو الشخص اللي له علاقة في زوجته، حتى لو انه كان ما هو صحيح الموضوع هذا. لكن يوم قال له خالد، الرجل يعني كون اطراف في القضية في راسه وعرف ان الجاني اللي هو صديقه خالد. قال لا اكيد خالد هو هذا اللي يعني له علاقة او اللي قاعد يتقرب من زوجتي. قال له اوكي يا خالد تعال للبيت، شقتي في منطقة الفحيحين. قال له ليش؟ قال له تعال علشان يعني اكلم لك زوجتي وهي قدامك، يعني تشوف لك يعني بنت وكذا تتزوجها من هالجنسيات الاسيوية. قال اوكي. وفعلا ينتظر برويز خالد اول ما دخل شقته، وعلى طول طبعا زوجته مو عارفة هذا اصلا كان يخطط على شنو، وخالد على النية. يوم دخل عنده ويقوم برويز وبسكين ويسدد طعنات الخالد بدون اي مقدمات، الى ان طاح الرجل يخر من هالدم. زوجته اول ما شافته قاعد يطعن بالرجال على طول رفعت التليفون واتصلت على منو؟ على احد اصدقاء برويز اللي اصلا فعلا بينها وبينه علاقة. قالت له الحق علي، برويز مسك صديق له ينقال له خالد وقاعد يطعنه، ما ادري كأنه شاك انه بينه وبينه شيء، والحقيقة ان خالد كان مظلوم ما له اي علاقة. طبعا هذا الشخص اللي هو كذلك صديق برويز لكن من بعيد وما كان من ضمن اللي شاك فيهم، تورط يوم بلغته ان هذا قاعد يقتل الرجل، فقام وابلغ رجال الامن علشان يخلي مسؤوليته. قالت اتصلت علي وقالت لي ان زوجها اعتدى على واحد بالسكين داخل شقته. رجال الامن طاروا على طول الشقة، يوم فتحوا الشقة طبعا ما هو راضي يفتح الباب، اكسروا الباب ودخلوا، ولا هذا خالد طايح ميت، والفلبينية جنبه كذلك ميتة، لأن برويز لحقها إلى غرفة النوم وقام وقتلها كذلك. والمتهم برويز نفسه كذلك مغمى عليه. يوم شافه ولا شو مسوي، بعد ما ذبح خالد وذبح زوجته وقام وربطهم بيدينهم ورجولهم، ما أدري شنو كان ناوي يعني، لأن بعد ما قتلهم قام وربط ايدينهم ورجولهم. الظاهر انه كان ينوي انه يعني يقطعهم ولا يسوي فيهم شيء، الا انه استقر على فكرة انه هو كذلك ينتحر ويخلص نفسه من العذاب اللي كان عايش فيه. بالفعل الرجل كان واصل مرحلة نفسية سيئة جدا، قام وقطع شرايينه
في محاولة للانتحال، لكن رجال الأمن لما وصلوا قدروا أن يطلبوا له الإسعاف، وتم إدخاله إلى المستشفى وإجراء عدة عمليات جراحية واستقرت حالته. وبعد ما استقرت حالته كشف التفاصيل بالكامل، وتم إلقاء القبض على الشخص اللي أبلغ عن الجريمة، اللي هو كان فعلا له علاقة في الأسيوية، وتم إحالته للتحقيق، وتم الحكم على برويز بالإعدام. هذه نهاية سالفتنا، وفي أمان الله، مع السلامة.